ماما عطيني 100,000 من عندك تجيب papier نرجعها لك. 100,000 complet، خير ان شاء الله، شحال ديري بيها؟ كفاية عليها باه نخلص الشيخ تاع les cours. روحي لخزانتي دي 100,000 من ثمك. A few moments later. اصر هاتو ذاك التليفون نعيط لك فاتحة مسكينه، عندي شحال ما هدرتش معاها. صحيتي صحيتي. الو، كي راك؟ اك مليحة؟ بخير الحمد لله، وانتي بخير؟ علاه ما جيتش مع خديجة ولا لا استنيتك؟ علاه خديجة عندكم؟ ايه مسكينه جات وجبت معاها 100,000 جوز، وثاني نوال ساعة عطيت لها شرات شوية les jus، شوية مكسرات، شوية les chips. المسلسل تاعهم اليوم يلعب، بصح والله لا خصيتي فيها غير يا عايشه، كون غير جيتي مع خديجة. هبلوني، شوفي نحكي لك، هبلوني، اخالتي جيبي لنا les jus، اخالتي صنعي لنا لاتاي. عاودت فتيحه 100,000 تاعش، والله ما سمعتك. 100,000 جوز. اي اي ما قلبي، اي يدي تموت، اي صار عيط l'ambulance، قول لهم ما تموت، اي ما دارت فيا بنت الحرام 100,000 تاع جوز. نهضر معاك، شوفي فيا، شوفي ارفدي راسك، شوفي فيا كيفاه 100,000 ديتيها؟ قلت لك خديجة شحال ديري بها؟ ماني حنخلص بها الشيخ. حتخلصي بها الشيخ؟ رحتي شريتيها 100,000 جوز وكلتيها للعديان، غير وكلتيها لي انا واختك. تستاهلي، زيدي لها ماما، كملي معاها. سمعي ما تضربيليش بنت هي. بلع فمك ابو نسيوات، ولا حسب بالك نسيت لك بلي ديت صحبتك ورحت للشريعة. دوك نكمل مع بنتك وندور نتلهى بك. لا كيما هكا مالا هاي ليك بنتك وديري فيها اللي تبغي، ما ندخلش روحي. صراحة هكا تتفاهموا على راسي، معليش صحيتو كي زرقتوني، انا والله ماني بنتكم وطيتوني في الزوبيا. كاش نهار تنوضوا من الرقاد بالحرام ما تصيبوني، نهرب لكم من الدار وما نديش حوايجي، وانتي اللفعه الصفراء.